dans une nouvelle vidéo et ça fait 1 heure que j'essaie de filmer, ça fait 1 heure que je parle et puis soit quand je prends le téléphone, et la vidéo elle est floue, soit on me voit pas, soit on voit mon corps et on voit pas mon visage, soit on voit mon rouge à lèvres et on ne voit pas mes yeux et tout ça. Genre ça fait 1 heure que j'essaie de filmer, j'espère que cette fois ça va marcher. دونك باش نعلمكم حكايه راني باش نحكي بالتونسي خاطر بالحق انا هكا ظهرلي باش نحكي بالتونسي وتنفصل لكم في اخر الفيديو برشا حاجات. دونك الفيديو نتاع اليوم هي هي برودوي تيرميني جو راجيت او با. دونك الحقيقه انا خممت برشا قبل ما نعمل كاتيجوري هذيا وانا قلت علي ما نعملهاش خاطر ديما نتفرج فيهم لي فيديو هذوما ويعجبوني على الاخر. دونك قلت علي ما نعملكمش كاتيجوري empty product يعني برودوي تيرميني جو راجيت. هو l'huile de noix de coco نتاع Alma Fleur désolé ما نعرفش راني الماركه. خذيتها من البارافارماسي نحط لكم لي بري جوست هوني. Ou en fait je ne rachète pas على خاطر j'ai découvert une autre huile اللي ساعدتني اكثر في شعري. دونك دوكو جو ne rachète pas اما راهي باهيه على الاخر. استعملتها انا بيريود ومعناها بعد كملتها وشريت ويل اخرى مش ويل دو نوا دو كوكو توريه لكم مره اخرى وراهي طياره على الاخر توريه لكم. ثاني برودوي اللي هو l'aloe vera jelly. دونك سي ان جيل de chez Forever. بون هو راهو الحقيقه التايم نتاعو مش هكا مش قد طرف اما انا كملته ومن بعد ديما خاطر يقعد فما برودوي لداخل ومنها محصول. دونك قصيته ولا هكا ولا مينوس. توريكم التايم تاعو معناها تاي نورمال اول ما تشريوه نحطه لكم منا بجنبي منا ولا جوست تصويره صغيرونه هكا. دونك هذايا جو راشيت على خاطرو طايره على الاخر وعندي برشا راهم اللي نشري ونعاود نشري فيه ونحاول باش نحط لكم البري سوا هوني سوا في البار دانفو وياسر طايره. دونك باش نقول لكم انا فاش نستعملو. جينيرالمون كي سورتو في الصيف راهو نولي نستعملو برشا ما في الشتاء سوا. جينيرالمون كي تبدا عندي بيكور دو موستيك ولا فازا هكا خاطر ديما الناموس يقتلني ou les coups de soleil زادا وشعري. donc voilà je rachète et vraiment je l'adore. donc في البرودوي هذا من الاول نقول rachèterai jamais ce produit parce que vraiment البري نتاعو ماهوش رخيص وهو ماهوش طياره جمله. هذا شنو هذا الالوي فيرست من عند فوريفر نتاع شعر. نورمالمون يصلح الشعر pour les cheveux cassants et tout ça ou les cheveux secs برشا حاجات. نورمالمون يصلح الشعر وديجا هو راه مازال فيه شويه اما انا ما عادش باش نستعمله به ياسر كي وصلت لهوني انا به ياسر معناها به ياسر كي استعملت هذا كل. دونك عليه مانيش باش نعاود نشريه على خاطر بالحق هو راهو في البيريود الاولى مشى معايا على الاخر وطياره وكل شيء معناها شعري ولا ياسر طياره اول ما بديت نستعمله. من بعد ابخي اون سيمين هكاكا ما عادش يمشي معايا الجمله وما عادش باهي حاسيلو ما تاخذوش بالحق ما تاخذوش. بون بوتيتر قولوا لي في الكومنتير كاين فما شكون مشى معاه البرودوي هذايا اما انا بالحق ما مشيش معايا. دونك جو نو راشيت با فوالا وهذا طول في البوبيل. عندي encore un autre produit pour les cheveux وهذا je ne rachète pas اما راهو مش خاطر ما عجبنيش ولا فازا هكا تنفصل لكم. دونك هذا ماكسي all in one. donc c'est un traitement capillaire. donc voilà عنده 10 bienfaits. اتو نعملكم تصويره نحطها لكم منا و en fait هو راهو يشبه ياسر le first فورما في الوحده نتاعو في الباكاجينغ ياسر يشبهوا لبعضهم سوف كو هذا اكبر خاطر هذا فيه 473 مليلتر وهذا فيه 250 ما بان ريحته. دونك هذايا عليه جو نو راشيت با
على خاطر راهو هو عجبني على الاخر ومشى مع شعري. اللي خديته الاكثريه خاطر بروتيكتور دو شالور. اما en fait كي كملته puisque انا جو تيستي دي برودوي دونك قلت نشري ريفلون باش نجربو زاده. سينو راهو هذا طياره على الاخر وكان نكمل ريفلون نتصور باش نعاود نشري منه خاطرو ياسر طياره زاده. مازلنا في لي برودوي اللي نستعمل فيهم في شعري دونك هذا زاده وفي و جو نو راشيت با على خاطر انا من الاول كنت نعمل في الجام الاخرى نتاع سونسيال اللي كانت طياره على الاخر ومن بعد ردوه هكا حسوا باكاجينغ حاله تحسوا سويقي على الاخر وياسر ما عجبنيش وما عمل شيء لشعري. و ان فيت راهو مش انا اللي كمان استعملته باش ما نكذبش عليكم انا استعملت هكا ومن بعد ما كملته خاطرين بالحق ما عادش نجم نستعمله وما عجبنيش دونك هذا زاده طول في البوبيل جوست خليته باش نعمل بيه الفيديو ومن بعد طول باش نمشي نطيشو. بون دونك هذا مفهمش عليه راهو مفهمش حكايه كبيره ما عجبتنيش اما جوست ما مشاش مع شعري هكا هاو. وانا فاش قاعده نستعمل تو قاعده نستعمل في برودوي في شامبوان طياره على الاخر وتوريهولكم في فيديو اخرى وفريمون راهو. دونك عندي الماسكارا هذه نتاع ماكس فاكتور وفي بون هذا راهو سي لا تونت بلاك عجبني على الاخر ياسر محلاه. هو البروس نتاعو بون هو راهو البروس نتاعو هكا اما هو هذا راهو عجبني على الاخر. نيفو كاليتي بري ياسر طياره شريته من عند ميراكل pour ceux qui se demandent. باهي شو ما عجبني ما كل شيء عجبني فيه فوالا. دونك ياسر طياره جو نو راشيت با عليه خاطر انا لو ما نحبش نفس الماسكارا اقعد اشري وعاود نحب نجرب برشا دي ماسكارا دونك دوكو ما نعاودش نشري. اما كان نهار هكا استحقيت الماسكارا به بوتيتر نعاود نشري هذا خاطر عندي ان فافوري خير من عندي. من بعد الماسكارا نتاع جو مي ميبلين اللي هو فولوم اكسبريس ياسر طياره دونك هذا راهو عندي برشا ملي كملته ممكن من ديبي 2017 دونك هذا ويش غاشيت اما مش توا راهو كيما قلت لكم نحب نجرب دي ماسكارا ويش غاشيت سي لا تونت بلاك راهو خاطرو بالحق ياسر طياره وكان نهار تحقيت الماسكارا باش نجي طول. بعد كملت ماسكارا اخر تبارك الله عليها قاعده نستعمل دي ماسكارا. هذا روج بيزي معناها سي دلا مارك روج بيزي هذا خديته في كوفري كيس نتاعو ياسر طياره وهذا اول ماسكارا خديته فوالا. دونك مانيش باش نطيشو باش نخليه نو جو نو راشيت با خاطر هذا ما يبيعوهش وحدو يبيعوه في الكوفري دونك انا با لا بين باش نعاود نشري الكوفري اما ياسر محلاه. كملت البوم دو بان دونك سي اون دونو دو بان طوالكم انا عندي بوم دو بان واحده اخرى تشبه لها اما هيك بكيكتو نحط لكم ليماج هوني ولا هوني ولا هوني ولا هوني. دونك ياسر طياره عجبتني على الاخر. منين خديتها انا هذه بون الحقيقه ما خديتهاش من تونس خديتها من مونو بيوتي في فرنسا وياسر عجبتني ونسيت سومها راني تنشوف كان لقيت سومها سينو جو سوي ديزولي كان لقيتو تنحطو هوني نحط لكم باللوغو بعد نتوما اضربوا في 2.5 سينو تنحط لكم لين نتاع باج في تونس تبيع دي بومب دو بان تنحط لكم اللين في بار دانفو. كملت لي لانجيت دي ماكيونت نتاع ويبي جو بونس كون لابيل كوم سا هما راهو الحقيقه ما بان ريحتهم سي ان برودوي 100% تونيزيان. بون فيه الباكي فيه 24 لانجيت من الاول عجبوني وكل اول ما بديت نستعمل فيهم ومن بعد j'ai pas du tout aimé donc je ne rachète pas surtout بعد ما تعرفت على برودوي جديد c'est fini. كملت solution micellaire tout en un pour peau sensible de chez Garnier
ياسر تعجبني. هذايا سي لو بلو غران فورما دونك فوالا. هذا فيه 400 مليلتر. تحسوني نقرا من تاني هو ها تراو فيه نورمالمون هوني. دونك هذا نيتوا ديماكي ابيس سون رانساج بور visage, yeux, lèvres والحاجة اللي بيها فيه sans parfum. Donc je pense il ما فيهش alcool. Donc aqua water oui c'est ça ما فيهش alcool. و ياسر تعجبني. و oui un savon pour les mains. bon ça كملته خاطر وهذا ما عادش حاب يهبط لي يخرج لي plutôt. donc c'est un gel moussant pour les mains. خاطر عندي برشا ما استعملتوش دونك نسيت ريحته. دونك ريحته خوخ. ياسر طيارة 500 مليلتر برودوي كارفور. نيفو كاليتي بري ياسر طيارة. وي جو راشيت وهذا راهو برشا مرات نعاود نشري منه خاطر ريحته نحكي لكمش. دو دونتيفريس عند كارفور اللي هما معناها سونسي يبيضوا السنين. دونك حاسلو هذا كملتو طيارة على الاخر. بون on va dire oui je rachète على خاطر يبيض السنين وكل. وياسر عجبني. وهذا باك فيه دو دونتيفريس. بون توا الحاجات اللي كملتهم هما راهم ميكاب هما راهم ماكلة و 3 برودوي هكا هاو سي بون يزيفي البركة. اول حاجه كملتها هي لو غازيفيي تاع ديليس على اكستري ناتورال دو مونت. ياسر بنينه هذاك عليه حبيت نوريه لكم جوست حبيت نوريه لكم خاطر عجبتني على الاخر. وي جو راشيت خاطرها ياسر طياره. وكملت بون سي الميم باكي دونك نوري واحد برك. كملت فوالا لي بيسكوي هذوما تاع جو سي با كي. هذوما الحقيقه بابا يخولي فيهم ماهمش توانسه تركيا ولا فاز هكا برودوي تركي ولا فاز هكا. ياسر بنين ما نعرفش وين يتباعوا. اما تنسال نقولكم بري زاد ما نعرفش. دونك فوالا هذه حاجه هذوما زوز ان فيت مانيش باش نحطلكم البري خاطر هذه ما نعرفش. وان فيت تلقاها بارتو كارفور مونوبري ماغازان جينيرال في البلايص الكل. وما نعرفش البري خاطر بالحق عمري ما مشيت للماغازان وشريتها. جينيرالمون سوا ماما تجيبها معاها للدار سوا مامتك تمشي تقضي تجيب لنا ساعات. دونك فوالا. دونك تا الفيديو نتاع اليوم وفات. ونخليكم مع الديسكوسيون اللي كنت باش نحكي معاكم مع الموضوع اللي كنت باش نحكي فيه معاكم. دونك باهي شنو باش نقولكم انا عليه وليت نحكي بالتونسي وعليه بدلت رايي والفازات هذوما الكل. دونك il y a quelques explications dans cette vidéo. باهي انا راني عملت الفيديو هذه بالفرنسي. من بعد وانا هكا قاعده نتفرج فيها وكل قلتها ما شقولك كان نولي نعمل الفيديو نتاعي بالتونسي خاطر بالحق انا وماريا ودي ميور امي ونحكي كل شيء مع بعضنا. دونك قالت لي وي بوركوا با. وبالحق ما شجعتني وانا قلت زيدا وي بوركوا با وانا جو فو بيان فيغ سا. اون بليس فوالا ديما بتلاقي كل مره بطلعه جديده. وبالحق ياسر حبيت نعمل فيديو بالتونسي وان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. كان عجبتكم n'hésitez pas à mettre de gros pouces bleus et vous abonner à ma chaîne. C'est juste ici. En plus c'est gratuit. Ciao ciao.